يا مساء الخير، يا مساء النور. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا بصحة جيدة يا رب. اليوم جيتكم فيديو جديدة. البارح شاركت معكم فيديو تاع les cocottes-minute متعددة الاستعمالات مع الاسعار وكل وحده واش تحب، كاين تحب deux en un، 3 en un. Donc بارطاجيتهم معكم هادوما البارح، واليوم حبيت نبارطاجي معكم طناجر و les couscoussiers مع الاسعار ديالهم، la marque ديالهم. Donc اللي مازال ما شافش la vidéo تاع البارح، دوك نحطها لكم في صندوق الوصف تاع les cocottes-minute. هذا المحل مداريا نصور لكم فيه، اللي جاي في سوق الجرف Paris Déco. واللي ما عرفتش المحل واللي اول مرة راهي تشاهد في قناتي، نخلي لكم رقم صاحب المحل للاستفسارات والتوصيل راهو كاين. Donc البنات اللي مازال مشتركتش في القناة تشترك فيها، تفعل زر الجرس هكا باش يوصلها كل جديد. وانا ما عليا دوكا غنقول لكم فرجه ممتعة ونلتقى في فيديو جديد ان شاء الله. سلام. هنا راني بديت لكم ب les couscoussiers اللي كاينين. Voilà، كاينه هذه في OMS، une marque تاع turque. هذه كبيرة كاع 8 روات اللي دير 780. فيها هذه بوردو ولا genre aubergine 780. كاينه هذه 720، فيها 6 رواتل، la couleur بزاف شابه. كيما هي 720، 4 رواتل 680. وهادو ما صغار تاع 3 رواتل دير 620. Voilà كيفاش راهم، هامليك باش تشوفوهم من بعيد. دوكا صورت لكم une vidéo تاع les cocottes، قلت لكم بلي نحطها لكم، وقلت نزيد نصور لكم هادوما باش تشوفوهم bien مع الاسعار ديالهم وشحال فيهم الريسله. نزيدو نروحو للموديل هدايا صغيرة كامل راهي دير 580. بصح la marque والله ما على بالي واش une marque هذه، شفت la marque تاعها نعرفها. ال moyenne تاعها راهي دير تاع ستروات راهي دير 680. فيها noir، rouge. اي هذه كاع OMS. وتاع 8 رواتل راهي دير 780. هادوما les couscoussiers، يعني مازال كاين فوقه تاع inox وكاين هادوما تاع BBF. Voilà، داير ب780. وهادوما اللي راهم الفوقه تاع la marque سيلامبوز، هايليك une marque معروفة تاع برتغال بزاف هايلة. Inox تاعها 18 10. Voilà، ان شاء الله يكونوا بانوا لكم هكا. ما انا ما جبتش راني صور به، مع انا طويلة الله يبارك ما شاء الله متر وحبه عدس. Donc هادي دير الكبيرة تاعها دير 840 وال moyenne تاعها 750. هادي اللي قدامها دير 680 واللي كبير عليها 780. هادو اللي راهم الفوقا كامل inox 18 10. Voilà la marque الاولى اللي قلتها لكم سيلامبوز، اللي قدامها هادي BBF، une marque تاع la Chine، والاخرى la marque تاع برتغال. وكاين هادو ما ثاني BBF. Voilà الصغيرة هذيك دير 520، اللي فوقها دير 580، وهذه اللي يديها حموره دير 780. Voilà، وهذه الصغيرة اللي يديها rose دير 480، وهادو ما BBF اللي من هنايا 780. نرجع لكم النور باش تشوفوهم bien. كاين هذه ال rouge MD دير 750، وهذه ال rose دير 780 الكبيرة تاع هذيك OMS هذه اللي وريتها لكم. Voilà، وكاين هذه ميناستيك noir، ميناستيك تاع une marque turque. Voilà هامليك les couscoussiers اللي راهم متواجدين في المحل تاع Paris Déco اللي جاي في الجرف. Voilà هكذا ان شاء الله راهم يبانو. هذيك الاولانية دير 880 اللي يديها روج، واللي قدامها دير 1150. Voilà، ولي قدامها 1,080,000، والصغيرة كامل هذيك 980، وهذه دير 720. Voilà، والصغيرة كامل دير 580. هذه هي البنات. دوك نزيد نروح لكم للطناجر. Voilà، les cocottes صورناهم، les couscoussiers صورناهم. دوك نروح لكم كامل الطناجر اللي هنايا مع الاسعار ديالهم. نبدا لكم بهذه la rouge تاع la marque MD. Le prix تاعها دير 1,080,000، فيها ثلاثة في la série. هذه جاية carrée، وكاينه la deuxième تاعها جاية مدورة. Voilà، le prix 1,080,000. وكاين هذه la noire، la série هذه la noire دير 850. نزيد نحبط لكم شوية. كاين هذه la marque BBF. انا باش نقرب لكم نبسط لكم، دير 930. هذه 1,030,000. هذه ال gold MD دير 980. Voilà، كاينه هذه دير 1,080,000 كانا. نزيد نطلع لكم الفوقاش ونقبض شوية من الفوق شوية من تحت. وكاين هذه دير 1,080,000 كانا. هذه دير 980 la marque MD. وكاين هذا موديل جديد BBF دير 1150. هذه 980، فيها الغوج وفيها noir، mais ما على باليش على الغوج راهي 850 و noir 980. بالك هذا prix قديم ولا الله ما على بالي البنات، ابخي نسقسي عليه. وكاين هادوما كل وحده و prix تاعها، تسمى تباع بالوحدة 420، 380، 340. فيها deux couleurs. Voilà، كاين aussi زويجه ب650. Voilà، هادو les couscoussiers كنت وريتهم لكم. كاين هادي ب 380 وحدها، هادي 320، كاين هادي 340، وكاين هادي 380. Voilà، هادو هما. شوفوا البنات، هادو les couscoussiers ولا les marmites هادو كامل عندهم الكساره نتاعهم، الكاسرونات تاعهم، هكا المقالي تاعهم، هكا باش تكون عندكم نظره. في la vidéo اللي فاتت اللي حطيتها لكم للمحل complet، جو صورت لكم المقالي اللي كاينين و les casseroles اللي كاينين. Donc اللي تحب تدي la gamme كاع la série كامل راح تلقى. وهنا حبيبه قلبي واش راح نقول لكم، نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله هذه la vidéo تكون نالت اعجابكم، واللي مازال ما اشتركتش في القناة راح تشترك فيها، تفعل زر الجرس هكا باش يوصلها كل جديد. ندير لكم نظره للمحل. Voilà، كاين كاع هادو البنات، هادو les plateaux ما وريتهم لكمش parce que هادو كاع جدد او برا. كاين هادو les plateaux تاع ال bois. Voilà، يجي واحد كبير وواحد صغير، يديروا 270، كانوا يديروا 280. هذه المرة نقص لهم. شوفوا les motifs، اللي كاين. Voilà، في ال sachet تاعهم ما يبانوش bien. Voilà، كاين هذا.